حاط انها تشجع بنادم ياخذ الكريدي على صالون ولا ثلاجه. What the fuck؟ عرفتي زعما اللي شي تيتغرب هذا ال kind of ads، راه اخويا ما عرفت شنو نقول لك، ما عرفت شنو عندك هنايا. انك تمشي تاخذ كريدي باش تاخذ صالون par exemple، ولا باش تاخذ ثلاجه، ولا باش تمشي تسافر، ولا باش دير شي لعبه، غير باش تجيك ديك الفكرة تقول ناخذ كريدي باش ندير هاد الحاجة هادي، خصك تراجع راسك 100,000 مرة قبل ما تاخذ داك القرار ولا تفكر في ديك الطريق، حيت vraiment les crédits les consommations صغار بحال صالون، ثلاجه، حولي العيد، what the fuck اصاحبي. اخيب قرار تقدر تاخذه هو دير هاد ال kind of credit. First of all، كتولي داخل في des crédits اللي ما عندهم حتى شي added value ليك نتايا كبنادم، ما كيزيد لك حتى شي حاجه، لا في ال value in money ولا value in spiritual comfort ولا شي حاجة اخرى اللي غادي تخليك تولي productive to make a lot of things. وملي كتشوف من واحد الناحيه، حتى النظام it's pushing you to do that، to consume more and ما تفكرش بانك تولي واحد ال producer، تحاول ت consommer اكثر من نعومة الاظافر ديالك، فهمتوني؟ باش انك تولي تغرب هاد ال kind of ads، كتولي تشوف غير داك الدوبامين ديال ملي غتشد ديك الحاجة وصافي، بينما انك كتفكرش باللي it gives you access to that thing for now، mais غيخليك مثلا عندك واحد responsibility باش انك تخلص داك ال credit for a long time. You have the dopamine now، كتاخذ كتحس بداك ال plaisir دابا، ما كتفكرش انك غتخلص ديك الفرحة وغتخلص داك le plaisir من بعد.